السلام عليكم، راكم ملاح شويه؟ تصوري la lumière يا اخو، الله يسترك. ايوه صحيت، صبرت. شو هنا؟ ما كاش كرسي يا اخو، عليه الله يسترك كرسي ما كاش، داوهم كاع. معليش، de toute façon انا جيت نحكي لكم واحد العفايس هكذا. Premièrement، مانيش هنا باش نلعب الدراهم ولا نقول زعما سرقتوا الدراهم، parce que اصلا يا الجزائر والله ما كي ليهم، ودم جدودنا خسارة فيهم. يحبوا يشوفوا ال jungle كلها الحوت، نريحوا نقاوموا هنا حتى تدينا الموت. Couper علينا واش حبيت، couper الانترنت، زيد couper علينا السوفل، صوت الشعب يبقى مسموع مواشي ال souffle. Monde spectateur، دزاير ولات شغل سكاش تاع فلاق، راهم حيرين كيفاش الناس تتشرى برونديلا تاع بلاط. 40 مليون بين يدين كادر تبقى محتار. فهم دوك علاش يما كي كنت صغير كانت حبتني نكون اطار. اليوم جيت بلا حتى سبان بلا حتى تكسار باش نقول لكم باللي قدام يدين الشعب يديكم قصار. صوت الشعب ماشي فضة تاع ذهب، سكاتكم نحاس و faux discours غير كذب. الشعب ما بقاش ما عينيه بداو يتحلوا، ماناش رايحين دوك نتوما اللي ترحلوا. ما كاش سواد، حنا بيضة عشريتنا، ما بقاش بلادنا نطالبوا بحريتنا. ماناش نومو بينا باللي حنا شعب هارب، راك في سوبات مكاضني بشيتا يا بوشارب. رانا تلمينا ما كاش تفرقونا، الشرح حل الربعة مع الخمسة غير طلقوها. ما جيش نخسر الكلام، راني شعبي اصيل، ماذا بيا نشوف القصاص في اللي قتلوا سلسبيل، ماذا بيا نشوف تغيير بلا ما الدم يسيل، بلا ما نشوف رصاص و les missiles. اعلامي يسقسي غير على الطلاق والكيراتين، في ال style ما بانو واقل كاشير بزاف بنين. ما نسحقش تدعمونا، حنايا معنا ربي، رانا يد وحده دركي شرطي وشعبي. بينا لكم شحال نترافدو وشافونا partout، حنا ال 22 كتبنا التاريخ، نتوما واش درتو؟ دخلتو في مسبالتو. كلمة الحق نقولها بلا حتى خوف، légende في وسط القوم مزرب شوف معايا شحال من حق كليتو، ربي يحاسب عليها بالمرض تبليتو. حاشا اللي شد في نيفو وعرف باللي ربي فوقو، صح في نادي ديفو mais بالعقل رانا نفيقو. متمني كلشي يولي لبلاصتو malgré كاع واش فسدتو، بصحتكم واش في les comptes خبيتو. خلونا برك نعيشو حياة جديدة، نبنيو حاجة تفيدنا، نتعلمو ال respect الخدمة نولو لديننا. الشعب هو الحل، راهي نعاودو من ال zéro، ياك في الإعادة إفادة، mais هاد المرة ال peuple هو le héros. خلاص الدرس، دق الجرس، سلمية وبلساني نمد طلقة أول مارس.